بس كتاب مقدمش نور ما بس أصلا كتاب التلاميذ لأنه تزوير إيش الزور كله استخدم زور برضه أنت تزور كاتب المسلمين ما هو لكن إيش هي من بلان من نظام السوق إذا وين الكاس شيء كذا خلنا نقارن شو جوه بس من سوق ولا سواء بيش خروج إنجليزي بسوق بس لو تريد خا ها شنو ممكن يصير زود ولا تو وما غير زكاة تدخل وين ده سجلوا لك السجل طول الغزية كتب الفرش لو جينا نسبي ده كثير جزء من هذا يقول لو صلى هو درجة اسم الجن مبررين أنت أيوك ده ولا كان محكي ولا إيش ما فقط مبرر أو أسلوبي من ده بيسي الصفات نقسمه وما يدل على ده اسمه كده بقى مقابلة ولا يكون طرمانزا لأن إما أن تدل ما في نفسها أو لا لا تقسم كم يوم في الشق الأول والشق الثاني أن تدل الشق الأول أو لا تدل كم يوم لا تدل هذا الشق الثاني الشق الثاني لا توجد حرب تسمى دلالات معناها في نفسها أنك حرب وجدالات كي هو شيء وازداد واسمديك بيويسن لي وبيسن لي والقسم الأول أو أخبره ويجيها كم يوم وما يدل ما في نفسه عندما تلك الجدال شوكي أول كده أمور سافيون جاء لو دخل أصل دخل الأول المثل بتاعه لكن اسمه بس الموصوف وده أول أمور سافيون أمر سافيون ما كنت كل شيء كنا نشوفه كم يوم أرساني بنتزرع هل شكم ده كنا يرشيت بين يجوا يتعاونوا ده في مصداق ما توقع لكن ده أمور سافيون وسد مصداق هو ما يدل على ما في نفسه أو تلنيك واضحة لكن لا بصر على اللي وصل توشك وبدي توشك بيجي ما هو ده سدمنا بعيد من الذي أنا بحكاري إما أن يقترن دي دلتا والقسم الأول أن يقترن دلتا أقل دراز ليش برضو لكن أن يقترن بجامل الأول جامل أو ما أنت داخل مزارين في داود أنت تدرس أن تسجل ها إنه أرجع أخبر جوابنا بيه أرجع أخبر ما تستطيع زيرو هندي جوابنا نقول يعني جواب السفير من السفر لا يوجد درين بيام يا أخي يوجد من ده الجامع جواب الجامع جواب خلقه جدا جدا وما يبدأ من جواب حسب إذا من سفر جود جملة لهذا تام جدا خجواب ما هذا الشجاع له تجاني كله وسأل صاحب جواب تقسيم كله أقول ده المراد لكن ده بيام من سفر جاهل السنة من سفر رسالة طولي لكن موجه نجمعك أولي أن تدلنا إما من سفر جاهل أن تدل أن يقدرين يوشمشوا أنت من داخل شيء في مزايد الدام مزايد أنت من سفر جاهل يسلي أنت من سفر جاهل يسلي بيجي بيجنا يدور بخبر طالب جامعة زين بيكرا يسكت من سفر جاهل وشها بديك بهذا طولا وجهه شلة أن يقترن بأحد سوق يقترن لكن يقترنهم فعل واحد ولذلك المعنى تلتقي أنت تشكر ما في كافينا تلتقي كملينه بنفس الزمن رجع قلنا معني تأجر شهد رجع كنفس لنا كان نفس بقى أجنوب بولي مقتل أكو معني تبينه ده معني مكي ذكر مشتري ذكر خدا الفاظ ورالي بقى كيف أتى ورنده بقى وسنة أن يقترنك زمين سوا بوشة أولي كنا نو بنفس الراجع كلمة أو يا بچا تراجع ما دول تراجع ومعنى تراجع كده لفظ تراجع
اقتران ده صفة معناه اقتران چې په عبد الرحمن معنا ده او په لفظ نه ده مخصوص داخل ده او اقتران ده شاکه او معنا ترجمه معنا څه کوي ځکه معنا په لفظ ده دي مغم او مرجع معنی او مرجع الفاظ زمايل الفاظ ترجمه دي ده جواب ذلك المعنى زمزمي جاد لكم ده معنى والمدلول عليه ثم مدلول عليه لباس صوت فإن اللباس يعني معناه ترجمه باعتبار الشاسع وزميل ترجمه دي لباس يدشوا مريشين اللباس ترجمه باعتبار ده معناه سر ده احترام باعتبار ده معناه سر او إيجاب باعتبار ده شاسع اللباس ده الاحترام كم زي في الفهم الاحترام ده احترام في الفهم الاحترام في الوجود ده إذا هرم لو درسوا بسيط مختارين بيه إنه بيبقى حقيقة بفعل بيكل والأول الفعل هنا دي تفعل نوي إنه بياخد شيء هرم مصدر كم دينه أغا فعل شو زربون فعل شو ولا فعل شو ولا ده تم تبوسهم زرب بلا بيد زمانين كي زمانين مبوزي نبهار بيكل بزمانين كي بيدرنا وزمانين منامية ماضية بحال استقبالي اختلاف وقت تشو مصدر نجي مختلف بالزمان من تمام مصادر سجوا افعال شو دروي ويصير موجود نعم لا تجي احترام ده موجود يعني وجود بين زمان النرجس سفر فهم سيما او تفهم او ده نفس ده مصدرنا فهميك زمان زربون شيء ورا زمان فهميك يا بده زربان فهمي يا بده يزربون فهمي زربان ماضي فهميك ده يزربون مصوب حال يزربان ده في الفهم كلمة كلها أو عنها هم تدغل بفهمي مستقل كلمين نوع تشانا أو عنها داغين بفهمي وش كلمة أو دين بقى ها هو بس كنا شدال بزمانه من زمانه من الدال بيور بس مصدر ذكر كي أو دال بزمانه من مستقل جكم ده يو زمانه راوي إننا عنها هم دين بزمانه فهمي المستقل لفظنا تكشف بأحد الأزمنة تتعاقد شيء متن ولا دم دفن إذا متن هذا صبوحون وغبوقون على شراب تسعر ما خامس كيكي من دقيقهم زمان فامي إذا صبوحنا على شراب عند الصباح مسكلكي وغبوقنا هنا يدافع باسم يدافع فعلا وش بيقول شو وترى دوري بأحد الأزمنة أزمنة سلاسل مراتي سهر ما خام يدرين صب مو فرطة زمانية مثل مراد ما اسمه مراد ماضي وحال استقبال الصبوحنا ده مراد تجي ماضي أو تغطونا ده تجي مستقبل لا خاص زمان ما يدرك أو زمان أحد الثلاثة كم يودي من ماضي ده بحال ده كم يودي وش به أي حين يفهم ذلك المعنى يفهم أحد أيضا المقارنين له وش به كان أولي ده اعتراض بدي لفظ الماضي لفظ ده شاء خذ لفظ الماضي الماضي زمان الماضي فاهمينه الماضي التي يعني التي وقع في الزمان الماضي ده ماضي بس هذا فاعل ماذا ده بقدر شو او منطقه زمان تفهمي زمان الماضي انا كي ماضي شغال فاعل ليس هو ده فعل ده على جواب حين يفهم ذلك المعنى ايه كده معنى ورزربنا شكل ده حدث فاهمي نو ده معناته أحد الأزمنة الثلاثة فاهمين يعني مطلب ده چې داغه د دې اشاره ده چې دال په زمانه باندې هيئت دال په زمانه او دلته دال په ماضي کې دال په زمانه باندې هم د حدث ده او دال په دې حدث باندې هم حدث ده دال په دې حدث باندې هم د قمیم ضایع دي او دال په زمانه باندې هم د قمیم موضوع دي ودلته څه شو يعني په وخت دې کې چې کله فهمي کې د معنا فهمي کې به دا سره مقارنه هم زوجي مقارنت کې مغایرت غواړي مقارن د شی د شي نسي غیر نو معلومي کې چې دا په زمان باندې دا مقارن دی د ماده سره او مقارن باندې د چې د چیزې دي ګري علاوه د ماده علاوه د ماده نه مګر حق او په ماضي کې مقارنت شته هغه عینیت ده ده ماضي څه دی الذي وقع في زمان الماضي وبدي وقوع ما يقدر في زمان ما يقدر ودلته هيئات ده ده حدث ده الفاظ ده الفاظ ده ودلته مقارنه انت کوي شي
مقارنه څه ډول غذا کوي یو شی چې بل سره مقارنه کیږي نو د دې وجود په جدای د هغې وجود په جدای دا شی به د هغې نه مغایر وي نو دلته مغایره شته نشته او من صفتها ان لا يقترن دا راته نه جمع نه شو دا اوازه کې الله سره اولاد یا اولاد ها ان يقترن اولاد ودې لا معلومیږي چې دا مخصوص دی د غیر اوسه او من صفتها راوي سره یو شی چې په شي نه اتم شي کوم څه چې په ځان کې معلوم مراد جن معطوف دا چې په يقترن اي يقترن عطف اولاد دا لا عطف ته پچا فهذا يقترن من عطف ان شاء الله ندخل شو ها عندنا ندخل شو وأن يقترن لا بد ويقترن وده يقترن محسوب به أنا همده من صفة يوم بالمناسبة قوي يدرك يقولوا لي يدخلنا ولا ولا توي لنا جاي مناسبة مزاج بقى من دا لا بجاتك أو لا هو يقترن شو بدنا زي ده هو مثلا مبنى الموتور باختصار إذا يقترن أو لا يقترن أو لا إذا أنا معلومي لا يقترن إذا وزيد الدنيا يقترن وش ذكرنا لا يقترن شو ولا يقترن بجاتك فيقترن أنا عندي من زي بديهم عندما تندر على أو من زي بدال الشعري ده بعدين وداش بياتهم شو الشعري عبارة عن زن تراكو تيو أو زوجي رقم هذا من صفتين مقبول وسكوا سكوا من صفتها أن يسرون أنا شاوي هذا شاوي ولا مثلا جو أولاد الإنسان بوجي ولا أو نقطة شيء كلام ده معناه وجودت تعلم الكلام ده شاد تقي معناه لكن فهم عنها من ذلك القسم الثاني بال پر مقصود القسم وما يدل على ما في نتيجة المدة الاسم ثاني سمي فدي دوانو كده ثاني ده لا يقتل اسم ناس أجي يقترن بزماني لا صد فعل ثاني سمي أنا كده اسم لشان مأخوذ لشان ديك مزاج قراءة هذا ما في الباب والتفسير زره أولي يودم لك مذهب بسيان ده هو مذهب لشان لا أول مذهب لشان يود سمو هنا مثلث الفاء سمو سين من الزوال ويك زير ويك بيح مثلث الفاء دم مثلث الفاء سنة إن حركات الثلاثة بدي سين من ويكش إذا تجمع الرخاء مثلث الفاء سمان فاكر إنه بسموه بصوبه أو مثلثا حركات الثلاثة وهو العلو انتهى عديدة بجامع استماع الأخوي بجامع عديدة ففعله بحرقا ولي حيث يتركب منه وحده الكلام يواز اسم كلام دولي لشان يو اسم موضوع مبتداش ولا اسم بحضرش أو دو فعلون كلام دولي كفعل أو حرقا دولي حرقا مطلوب من دولي أو سبب المسند دولي من المسلمين أو فعل مسند شيء ومسلمين شو مسند شو مسلمين شيء يواز إذا كمان بشار اسم بلو هي ترى النار بدونه وقيل وذلك كوفيان مثلا إذا وصل صدور على عميته صدوري ودائما على أمانة بحكم مسمى مدد بيجي بياخد الفعل جاتا هذا تم على أمانة بحكم معنا يجي تم هذا ويجي غير من دارم كده من باب السجن يبتنيس تمشي يبسقط تمشي أو باليد ساتا فوجد تسميكي اضطراب ليش وجد تسميكي صح شدادي ببلزك مني بلزك دي كنا دروا إنهم كده مسكت أنا ميول كيف وجد وجد بشتى وش ببلزك وين هذا ما كارش والقسم الأول والقسم ما يدل ما في شيء أصل الفعل وده يستجيب ولا لقد الفعل تفعل ويسمي به لتسمنه الفعل اللغوي إيه أصل كده فعل تفعل زكو شدة يوجد فعل فعل مصطلح ده يوجد فعل أصل كمصدره بيصدر مصدر هذا يجي على مصدره فعلنا ده هاي بتوضح الجواب بيقول فعلا ورمينا سافد الجواب فعل الخيرات أغلى فعل برضه فعل
والفعل جزء رجال فعل يعني مصدر أصل فعل مصدري ما مصدر رجال التسمية ده كل شوى فيسم ده جزء يا تسمية ده متضمن شوى فيسم ده متضمن يا تسمية ده كل شوى فيسم ده جزء مو شو وتبدأ ده تضمن ده اسم ده والمسلم اسم حتى الشغلين وجاء ظهر واحد الذي وهو دليلنا غرض بيان وجد وجد أو بعد ذكر وجد حسن شاب وجد شدينا الذي مخي وجد حسن صرت وجد حسن غرض وجود سيد الشعب يجيد له ولا مش لهاي قسم الأقسام ثلاثون لا غير حدهم معروف سواء نشوف سنجد وجد حسن لا تقول ما ولي سام بينهم الوصول تعالوا حدهم معروف ده تجربة ما يمكنش أروي ده قبل ما يوجد وقبل ما وانت كيف ومن الأول برامجي تجربة كده ومن التكييف دي سبب دي هذا الجملة مدرسة وهو اعتراضية وهو عقلية موجود ده الجملة مدرسة واسمح لي وقت مبرد السبرة خبرة ردوه بربطة ليس لتعلمون مفسك وجملة راشد الجملة مدرسة أنا أو تنبيه ورنا في دي جملة مدرسة إذا ما في جملة فليس نسمع المشروع أو إيه شديد سنة حدهم ما المشروع يقول علم يوشي كان داعين يوفي كان داعين الدفي يوفي إذا وجد حسابه بلا في ذلك المستشفى نهاري حدهم ما المشروع ده دين تستدي مرة يا حي ولا حق تقول إنسنا وشي بشددين تو يا أخواني يا هذا شخلوا علمون بذلك تقدير بين بعض هو أصلا إن حصلت الكلمة في تلك الأقسام وقد علم بذلك حقه وده جملة وهي جملة منعت شوية وده السلف هو بعد الفشل لذا ما كي انحسارات الانحسار وضد وقد علم به وبديت هو حاليا شهورا وهو حاليا شهورا إذا انحسار علم ندى ويشير أو لقد علم علم سنة أو ده شيء سنة ده شيء علم ده غير مرحلة الشيء ودي سهالك ده تشيء أخذش أعلم من هو بالتركيب ده تشتاق عليه قدر العلماء وجه الانحسار من ذلك الكلام وقدر بذلك حقه وصل العلماء والعلماء وبدأوا بعاتهم سيدة أو حاليتهم سيدة سنة سبج يو علم دبل علم سر مقارن وهو معنيه الشيء وبالشيء سر مقارن كي المقارنات بين العلمين المقارنات بين الشيء وعلم الشيء صدق مش صدق أول تركيب الجملة مدرسيشو بين كم دين السر جملة ما توفي في حجر توباسي وبين بديدرين تركيب كي يا سجل وقدر العلم تقديره والعلم بذلك وجه الحسن وقدر ما بذلك كم دين السر حقه العلم يجونا عادهم سيشو أو حاليتهم سيشو وراجيشو كل تركيب صوب سرور ألك قدر العلماء يخبر بلده أو لمدى الدولة عرفة دولة ده المقتضى المتشابه العلماء يزكوا ويعرفوا يزكوا شو معرفة استعمالية وجزئياته أو بوسائله الاستعمالية معرفة مجال استعمالية أستاذ أول سنة نرجو أنت تعرف بدي فقه بمعرفتك يا رجل ما تصير يجي جزئيات وعلم مجال استعمالية أهم أو جوكي نعم أو علم كليات استعمالية أو مركبات استعمالية واستخدموا نقول شدا ما في شيء تعرفون تيشو أول حسب تيشو فديك إذا تعرفون مش ده اسم موضوع بيها أو تعرف بس تعرف تمنقول شدا تعرف ده من راكب ده كلية الجزء ده كلية أو ما دل على ما في نفسه أو إذا بديت تعرف المعلومات صفاء يا مش كم ده دلالة مع نفسه ده ويانا نكري ما قصيش شو عارف شو
أقول كي يا باحترام يا باحترام لي احترام هو بفعل باحترام نوصله نحن بوصل ده كليات ني ده اسم ده تاريخ كم ده يوجد بزيت سنة ده كبارش كلنا شو أو بدي تركيب شيء بالشيء بدي صورة كده لأن هذه ده جنسه لكن لما تنسجه ده كلمة بيا دلالة ما في نفسها كي أو يا بنات ده كلمة دلالة ما في نفسها كو يقول ده اسمه رقم شو ده ها جنسنا أو تدل فصل تدل جانا ومعناه في نفسيته ده من نكي وده هرزو أو جسكي ها أو مهابي ده كلمة بي أو لو بيا دلالة معناه في نفسي من يمكن وده فصل أول شو فليس الحرف هو أو بيا اقتران بزمان بي يا بني اقتران بزمان هو الفعل شو بديس الاسم هو أو جعلم يقتران بزمانه وبديس البيع فيه تيجي شو ده نبص من كده إنسان وجنس وقصة كانوا وبا حرف كي يو جنس ويو فصل كاتبين سبيا فعل اسم أو فعل بيوم تجيبوسي بنوزي إذا أنا جيبي نفسي أو جبالي اسم أو فعل درجة dia dua fasal, dia ujian dia dua fasal. Bukan no. Untuk nabosku, dia ajar mana dia jenis fasal. Atau jenis fasal ajar jenis ni, atau ajar jenis jenis ni. Apa merakam ni? Apa merakam kita bas dalam fasal mana itu? Zat kalau lima orang. Yaudah di kaum tentang kuli, yaudah kaum tentang sab, awal merakam. Fasir asli. Kalau lima bizarre. Lepas tu nabosku mah. طب بذلك هو كنا سيوي بذلك هو وجه الرجل يودا شيء لو هو بدي يوشي ذكر ساعة ثانيا ذكر دي بيجاد جاسر الزميسة أو ذلك لو ذلك هو إشارة كي محسوسات وده معقولات كده ده محسوسات ولا ذلك يجي ده ذلك ده تروي شدة دمر كارا ده كنا دمر كارا ذلك اسم إشارة ده اسم إشارة وش استعمالي محسوساته قدامه معقولات وده دعوه كده معقول ده التمرة ظاهر دي على وجه الجمال دي سيدة لك محسوس زي ذلك يسمى أولي بيش ذلك يسمى إنه بيادي وقد علمت بهذا اليوم ذلك اليوم تقدر تاخد إزدادك أنا تاخد لك ويجي ويكركربها كده ده قربي ده بعد رتبي ده نازل بمنظرة الشعب بمود مكان وذلك ببعيد مكانا كاستعمالي وده بعيد رتبتاني ده نازل بمنظرة بعيد مكانا لا استعمال بالآلة سنة ببعيد مكانا كاستعمالي زي ذلك هو سوي زي جدا ورتسي ويك كيد دوما جو هم بكي ولد حسب أو هم بكي جمدين الناس داري وقارين بكمرة وده سمع على شيء ودمنا على شيء على شيء على شأنه بعد كثير لا غير مرتبة شو ده غير مرتبة بشرط مجازا أو ده بعينيه وبرميت كده الإسلام أمين ذلك الكتاب الكتاب هو مسلم وذلك تقبل تأخذ محلول وذلك هذا الكتاب وين هو ذلك الكتاب هو ولازم ده بود بي فمنزلته شاب بهود مكان يبان لذلك شاركات بوجه حسب كلمة حتى كل واحد منهم حتى شاب بهر واحد منها ودي أقسام أنا أوري حتى هر واحد منها وجه يمشون يا نهاية عند مرجع من تلك الأقسام وذلك لأنه قد علم به يدخل به ذكر الرسول صلى الله عليه وسلم ختم جولا المراد له يزيد وجه بريد أو أسد زمايله يسي أو يشير في صراحة سنتجاز به بيقول الحسن أن الحرف كلمة ده ديزنا ده شعير سقط تابع حد ما وحد وجودي ده جنس ولا جانب بس ما لك دي وجد حسن جنس وفصل راكلي أو ده بارد اسمهم ما لك دي جنس وفصل راكلي ده بارد ده اسم ولا فعل أو ده ما لك يو جنس ويو فصل راكلي ده بارد عرض بياخد زهاد ويبينشوا ما ده جوده كذا نشكر له ولا كذا هذا بالمعلومة يقول بقي كمان جرام سنجا وزنا تصدقوا كذا سنجا جنس هذا لأن أما تدل أولاد تدل أولاد لا تدل
وهذا جنس أولاد من الشيء أو لحد ما سبق يو جنس أو يو فصل فديو فصل ما اسم أو فعل دون شو ده نشوف أو بصير عشان ده بيسوي ده بيسوي أو ده فعل أو ده اسم نبارة بيعمل على الثاني شيء أو على الأول شيء تدل شيء تدل على صورة يا بيختارين يا بلا يختارين بيمشي معنا إما من نفسه يختار أو لا يختار مو كمان نقول شيء تدل لهم شو وبدي سبب هذا إيش جنسه أو ده تدل بدي سبب حرف بدي سبب صوت أو شيء بدي اسم كده لا يختارين الفعل بيجي أو بدي اسم كده يختارين الفعل بيجي أو فعل كده لا يختارين الفعل بيجي يوم جنس الضد وفصله يقول عندك على ده نفر وده خبرنا يقول وذلك وده خبر ثابتة ولي أن الحرف كلمة لا تدور بنفسها بل تحتاج إلى إذن والفعل يقول بديك كلمة شو كلمة جنسه أو لا تدل حرف ده فصل أو الفعل كلمة ده كلمة شيء أنا هذا من غير ده جنسه أو تدل على من بنفسه سوشه ده كم فصل ده بعد إخراج الحرف لكنه مختلف ده بعد إخراج الاسم أو اسم كم يأسسه يوم جنس أو دو فصل الكلمة الناس شيء جنسه أو تدل على من نفس شيء بعد إخراج حرفه أو غير مطلق بعد إخراج الاسم فالكلمة مشتركة وصل يصير أبوردين فما عند أقسام ثلاثة ده شيء جنس نشو أشكال مشتركة فما عند أقسام جنسني أو الحرف ممتاز بعدم الاستقلال في الدلالة أو فين ممتاز الحرف بالاستقلال أو ده اسم بالاستقلال بس اسمه أو اسم ممتاز الحرف بالاستقلال وده فين بشوف فعدم الاستقلال وتارة جهني ماذا حرف ليوم جنس يوم فصل بقاله اسم ليوم جنس دو فصل بقاله فين ليوم جنس ودو فصل بقاله ده يعني جاي ما نراكم ما تطوره فعلما لكل واحد ما أو ما نشوف ده هذه يدبر معرفي الجامعة فلا أفراد جرى حركه أو تشربه ومعنى تكون تغير بيأتي السؤال بيجي لا بس ده حد تعريف الشيء بذاتياته أو ذاتيات بخامة وجودية سبعي ده بتعريف لحرفه لا يدل أعتقد دراته أنا نميلة وتاخد ده حد صعب لا بشوية ولا أعتقد دراته على نميلة أدنى جزء شوية وشبه أو تبغى بشاكل فبدي اسم وفعل كده أقدر أردت إنه أوجد له فبدي فعل بيعتبر سلة نابع اسم عدم الاقتران أو عدم الاقتران سلة أدمية زين ما نشوفه حرف كم يوجد عدمية أو بفعل كم يوجد عدمية أو عدميات ذاتيات كدش ذاتيات ولا ذاتيات تشيل وجود وكي أو شيء تشيل وجود وكي فخبر بدي وجودي أو تتزرع عدم بقينا ولا اللي تتزرع هذا هو ده وما تصدق قاسي أو الأسبوعي ديوي لبس هذا كنا سجوجاني ده سجوجاني دراسة لكن أنا جرجاني أو ده خبر ويجي يجي خبر كي جماعة ده حد قومي ده حد صوت يو ده حد تعريف الشيء بالذاتيات يو ده حد يبرر ما تعريف الجامعات تعريف الصوت أو جامعية ومالية دولة يسكر وليس المراد بالحرف هنا إلا المعرف الجامع المعنى وده شاء ويلا ده سجوجاني ده ما تشوفه لما يكلمك ورقنا بدي تقول هشيمة تبقى زي ده خبر شاكر سجوجاني بهشيدة زي كده رسيل البخار شيء ده جوجاني بهشيدة البخار وجاني سنة في المسؤولية بدون الأخذ خخش سنة الأسطاب أشاهد الأول ولله يدر المسلمين ده يقول شيء ده تاريخ أول خلق ويدا كتاب مختصر وش ده اسم تدريس ده ده السافر ده تاريخ يود بروج ده حسب شافوا بروج ده حسب التاريخ كده على وصل أو بيادي وقالوا أنا بذلك حقه بيادي ما في كذا يوم كتبتها أو بيادي اسم مستقلال التاريخ هو الاسم ما دل على ما نسبه عليه الاسم صورة التاريخ وضفير أو ثاني ده حرف نتاجة كان هم اختصار داوي لقوله هم يشترين رسالة بعض عليه ده كم حسن ده جوابه وجه ولله يدر المسلمين الله قال الذي صار خير ده مسلم أنا يعني ده الله تعالى ولا أنا ده درب المسلم ده درب بيدوي أو عرب مش لازم يدير خير كثير ولا
او د خیر التسهیل نسبت چا ته